السلام عليكم. اليوم باش نشوفو كيفاش نصنعو ان دوسي بارطاجي ما بين ويندوز اي اون ماشين فيرتويال. الماشين الفيرتويال نتاعنا لهنا باش تكون يوبنتو 19.04. دونك اول حاجه لازمنا نعملوها نصنعو ان دوسي باش نحطها على البيرو. باش نعطيه اسم باغ اكزومبل دوسي موجود على البيرو لهنايا. من بعد نمشي قبل ما نحل الماشين فيرتويال فما كونفيغوراسيون صغيرة باش نعملها. كونفيغوراسيون دوسي بارطاجي، لازمني ناجوتي الدوسي هذاك في وسط الفيرتويال بوكس. دونك هنايا الدوسي وين موجود؟ نورمالمون موجود على البيرو. نمشي البيرو، سميته دوسي، سيليكسيوني باش نقول مونتاج اوتوماتيك اي اوكي. الكونفيغوراسيون لهنا على الويندوز نورمالمون صاي، مازال كونفيغوراسيون صغيرة على اليوبنتو. دونك لازمنا نحلو الماشين فيرتويال نتاعنا. ديماري باش نقص الفيديو باش ما يطوالش برشا. لين تتحل الماشين فيرتويال. لهنا الماشين فيرتويال نتاعي تحلت. دونك اش باش نعمل توا؟ لازمنا نصنعو ان دوسي. لهنا نوفو دوسي. الدوسي باش نسهل على روحي الخدمة باش نصنع على البيرو، على البيرو تاع الماشين فيرتويال بالطبيعة. باش نعطيه اسم، والاسم مش لازم يكون نفس الاسم اللي موجود على الويندوز. باش نسميه باغ اكزومبل شيرد كريي. اوكي. توا واش لازمني نعمل؟ لازمني نربط ما بين الدوسي هذايا والدوسي اللي موجود على الويندوز. دونك لازم فما كوماند نكتبوها باش نجمو نربطو ما بين لي دو دوسي. دونك لازمني نحل التيرمينال هنا. نحل التيرمينال. الكوماند هي اللي باش نستعملوها هي ماونت. الكوماند ماونت هي ما بين هي من بين لي كوماند اللي يستعملهم لوتيليزاتور روت. دونك لازم نكتب الكوماند mount قبلها sudo c'est-à-dire exécuter cette commande en tant que root. Sudo mount l'option -t -t بعديك vbox sf c'est-à-dire باش ندخل للسيستم دو فيشي نتاع الفيرتويال بوكس، خاطر حنا الدوسي ربطناه بالفيرتويال، الدوسي اللي موجود على الويندوز ربطناه بالفيرتويال بوكس. دونك لازم ندخل للسيستم دو فيشي نتاع الفي بوكس، نكتبو في بوكس اس اف. من في بوكس اس اف باش نختارو دوسي. الدوسي هذا اللي موجود على الويندوز باش نربطه مع الدوسي شيرد. دونك دوسي شيرد وين موجود؟ لازم نكتب الشمان كامل نتاعه. هو موجود على الهوم في وسط دوسي بيرسونيل اللي اسمه وليد، اللي موجود على البيرو ونكتب له اسمه شيرد. انتري باش يطلب عليا مود باس بالطبيعة، خاطر المود باس نتاع الادمينستراتور وبيان تاع اليوتيليزاتور روت. نكتب المود باس نتاعي. اذا كان ما خرج لي حتى ايرور، دونك نورمالمون الكوموند خدمت، امورها واضحه. اوكي. تو باش نثبت اسكو لي دو فيشي ولو بلوتو لي دو دوسي ولو مربوطين ببعضهم ولا لا. باش نحل هنايا نورمالمون مانيش باش نلقى حتى شيء في وسط الدوسي شيرد، حاجه عاديه. اوكي. باش نسكره نمشي
للدوسي اللي موجود لهنا على الويندوز. هلا باش نصنع فيه هو باش نصنع اي فيشي. بار اكزومبل هنا باش نصنع فيشي تكست، باش نسميه فيشي بار اكزومبل. نورمالمون اللي تصنع هنا باش نلقاه في وسط الدوسي شارد اللي موجود لهنا. كي نحل الدوسي شارد لقيت الفيشي نتاعي. اوكي باهو العكس كيف بالطبيعة. كي نحل هنايا نجي نصنع ان دوسي او بيان ان فيشي لهنا. بار اكزومبل تنقول نوفو دوسي باش نسميه اي حاجة دي بار اكزومبل كري. الدوسي هذا لازم نلقاه لهنايا. اوكي باه لهنا البارتاج خدم ما بين لي دو دوسي ونورمالمون صافا. اي ميرسي.